إذا ما سرقت أعطيني شنطتي. أنا مش حرامية. بقول لك أعطيني الشنطة. بس والله ما سرقت. أعطيني الشنطة. بس والله إني ما سرقت. أعطيني إياها. بس أنا مش حرامية. أعطيني الشنطة. إذا ما أعطيتيني إياها بطلب لك الشرطة بالقلم، هم يدفعوا معي. شرطة؟ بس كل شيء ولا الشرطة. خذي فتشيها. بس مش هون. مس أحلام، تعالي حبيبتي، هاتي شنطتك وتعالي معي. شو هاد؟ مثل ما انت شايفة بقايا سندوتشات الطالبات. ليش لما البقايا وحطيتهم بشنطتك؟ مشان شو احكي؟ أحلام، عشان شو حبيبتي؟ احكي، ما تخافي. مشان اعطيهم لاخواتي. لأخوتي؟ ليه؟ مشان ياكلون. بس والله ما راح اعيدها، والله ما راح اعيدها. خلص هاي اخر مرة. بس ما تحكوا لصاحباتي. خلص ما راح اعيدها. مشان الله بس لا تطلبوا لي الشرطة، مشان الله. تعالي معي، تعالي حبيبتي، اقعدي ارتاحي. احنا حبيبتي ما رح نعمل معاكي ولا اشي، بس انا حابة اعرف انتي ليه بتعملي هيك؟ انتي مش ابوكي بيشتغل سواق؟ كان. وهلا؟ هلا بالسجن وانا واخوتي ما عم نلاقي اكل ناكل، وهم اصغر مني، فانا بحزن عليهم. فصرت بعد ما الطالبات يدخلوا على الصف بعد الفرصة اتأخر شوي وألم بقايا سندويشاتهم وعصير وأخذهم لإخوتي. तमाम वीडियो देखने वाले दोस्तों से गुजारिश है, खाना जाया करने से बचाएं, क्योंकि अल्लाह ताला के यहाँ अनाज के एक एक दाने का हिसाब लिया जाएगा। आप खुद भी अमल करें और अपने बच्चों को भी अनाज की अहमियत के बारे में बताएं। जज़ाकल्लाह।